السلام عليكم يا رجاله. زي ما احنا شايفين كده هون معانا الرفرف وادي الدوران في سوكه هنا هون، والباب دون هيتاخد منه هيتاخد على قده كده لون وهيتقفل ورنيش. طبعا احنا هنعمل السوكه دي يا رجاله شويه تركيز مع بعض بقى. بصوا ايه اللي هيحصل. هنعمل السوكه دي تمام بتاعت الرفرف. طيب السوكه دي ماشيه لغايه الباب هنا اهو، ماشي يا رجاله، وادي السوكه ماشيه هنا اهو. طب احنا لما هنعمل هنا السوكه هتبقى حاميه، هنيجي نسحق دون بالصنفره ال 800 والوسيط علشان خاطر ناخد الباقي والورنيش. السوكه اللي هنا دي مش هتبقى نفس المستوى اللي هنا. ايه اللي بيتم بقى يا رجاله؟ اللي بيتم اللي احنا بنعلم بالقلم ده كمان بيتعلم معانا. تمام يا رجاله، بنعلم بالبرجل بتاعنا اللي احنا عارفينه، بناخد دي كده هون ونبدا اللي احنا نلزق ونصنفر وناخد السوكه دي معانا، نعامل الورنيش معامله الفيلر من غير ما نكشف طبعا يا رجاله. وطريقه الشغل للكلام دون هتلاقوها عندكم في التعليق المثبت والديسكربشن، ازاي نعمل السوكه نوحدها رغم ان ده مش متبطن معانا فيلر يا رجاله. صباح الفل.